بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول تبارك وتعالى: كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. بعد أن بين الله تبارك وتعالى ما أعده لأوليائه أهل الإيمان، أولا صفة المؤمنين على الحقيقة، ثم ما أعده الله تبارك وتعالى لهم بقول لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. أولا قال الله عز وجل: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ثلاثة صفات من أعمال القلوب: الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، هذه من أعمال الجوارح. قال جل وعلا: أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم، منازل في الجنة ومغفرة ورزق كريم. فهؤلاء أهل الإيمان الذين كافأهم الله تبارك وتعالى بهذه المكافأة العظيمة. هذا صنيع الرب سبحانه وتعالى بأهل طاعته وبأهل الإيمان، كما صنيعه على هذا النحو. فانظروا صنيعه سبحانه وتعالى بأهل الإيمان في الدنيا، كيف يوفقهم الله ويؤهلهم وييسر لهم الأعمال التي يبتليهم بها، لتكون هذه الأعمال هي السلم والمعراج التي يعرج بها إلى رضوان الله تبارك وتعالى. يعني كما فضل الله تبارك وتعالى على عباده المؤمنين في الآخر على هذا النحو، فانظروا فضله سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: كما أخرجك ربك من بيتك بالحق. هذا كهذا. فإخراج الله تبارك وتعالى لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم خروجا بالحق ليشهد موقعة بدر وليكون فيها ما كان مما قدره الله تبارك وتعالى من الخير العميم والنصر العظيم والفضل الكبير لهؤلاء المؤمنين الذين شهدوا هذه المعركة. فكان من شهدها قيل له بدري، حصل بدر، شهد بدرا. وقد قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: يا عمر، وما يدريك أن الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. فهذا البدري أمر عظيم. فانظر فعل الرب تبارك وتعالى وصنيعه في أهل طاعته سبحانه وتعالى المستجيبون له. قال: كما أخرجك ربك من بيتك بالحق. الله هو الذي أخرجك من بيتك، فإن ما الله هو الذي أوحى لرسوله والذي هياه أن يخرج لهذه الغزوة من بيتك في المدينة بالحق، خروجا بالحق. فهذا جهاد النبي حق صلوات الله وسلامه عليه، وإن كان خارجا لملاقاة العير فهو حق. وذلك أن هؤلاء الكفار آذوا المسلمين، أخرجوهم من أوطانهم، أخرجوهم من ديارهم، حاربوهم، صدوا عن سبيل الله تبارك وتعالى، فسلط الله تبارك وتعالى أهل الإيمان عليهم. فكان هذا يعني التسليط وهذا الأمر من الله تبارك وتعالى للمؤمنين أن يقاتلوا ويقاتلوا هؤلاء الكفار ويقتلوا منهم ويهزموهم ويأخذوا أموالهم. هذا بالحق، خروج بالحق. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق. ثم قال جل وعلا: وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. قد كره فريق من المؤمنين
يعني هذا الخروج، وذلك أنهم فوجئوا فقد كانوا خارجين للغنيمة للعير، فإذا بهم في مواجهة نفير قريش التي جاءت بحدها وحديدها تريد يعني أن تزيل هؤلاء المسلمين يعني من أمرهم ومن طريقهم، وأن يعني تفخر على الناس جميعا أنهم أهل القوة وأهل المنع وهم قريش، ولا يعني يستطيع أن يقوم لهم أحد. فالمؤمنون بعض المؤمنين تخوفوا من يعني هذا اللقاء الذي لم يأخذوا له أهبته ولم يأخذوا له عدته واستعداده. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا جمع من المؤمنين لكارهون، كرهوا أن يفاجئهم الأمر وأن يحصل الأمر على خلاف ما ظنوه وتوقعوه. قال جل وعلا: يجادلونك في الحق بعد ما تبين. يجادلونك أي ليصرف النبي صلى الله عليه وسلم عن القتال ويرجع في الحق، في هذا القتال الحق الذي أراده الله تبارك وتعالى بعد ما تبين أن الله تبارك وتعالى لا بد أن ينصر عبده ورسوله محمدا صلوات الله وسلامه عليه، وأن يعني إحدى الطائفتين ستكون له. قال جل وعلا: كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون، وذلك أن يعني الأحداث لما جرت على ذلك النحو أصبح كل من ينظر إلى يعني الأمور المادية على ما هي عليه يقول لا أمل في النصر في المسلمين في أن ينتصروا، هم قلة، لم خرجوا لا يريدون يعني لا يظنون قتالا، وإنما يظنون غنيمة باردة أن ينالوا هذه العير أبي سفيان 1000 بعير محملة بكل الأزواد، بل كان فيها كما قال أبو سفيان: إنه ليس هناك أحد في قريش عنده نش إلا وقد دفعه. والنش مثل الفلس، يعني أنه أموال قريش كلها كانت يعني في هذه التجارة. فقال جل وعلا: كأنما يساقون إلى الموت. يساق إلى الموت، الذي يساق إلى الموت يعني يؤخذ به ليقتل ولا حيلة له في ذلك، وهم ينظرون الأمر، وذلك من شدة يعني مخافتهم لهذا اللقاء. والحال أن الله تبارك وتعالى قد ادخر لهم هذه الكرامة العظيمة. فانظر يا أيها المؤمن كيف أن الله تبارك وتعالى ادخر لهم هذا النصر العظيم والكرامة العظيمة، ولكن والمؤمن أحيانا يعني بعض هؤلاء المؤمنين ما كان يعني يتوقع هذا ويظن هذا، وقد خاف أن يأتي الأمر على خلاف يعني ما توقعوا. كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون الموت، يعني أن الأمر بالنسبة إليهم يعني أنه يعني هزيمة وقتل لا محالة. ثم قال جل وعلا: وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم. يعني اذكر إذ يعدكم الله وعد حق إحدى الطائفتين، طائفتين يعني الجيش الذي خرج لنصرة العير أو عير أبي سفيان. عير أبي سفيان التي هي خرج المسلمون لنيلها، وأنها هي الغنيمة الباردة التي سيأخذونها. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم، أن الله تبارك وتعالى معطيكم واحدة من هاتين الاثنتين. وهذا الأمر يعني أن الله يقول هذه أو هذه ليس هذا شكا، وإنما أراد الله تبارك وتعالى طبعا أن يخرجوا في البداية من أجل يعني الغنيمة، ثم بعد ذلك يكونوا أمام الأمر الواقع بالقتال. وذلك أنه لو قيل لهم من البداية اخرجوا لقتال قريش، وربما تخلف أناس كثيرون في هذه أول غزوة من الغزوات ولم يخرج. أول غزوة يخرج في الأنصار ويخرجون خارج المدينة،
فكان هذا من تلطف الرب تبارك وتعالى أن أخذهم لهذا النصر ويسر لهم الأمر على هذا النحو. فقال لهم الأول اخرجوا للغنيمة، ثم لما خرجوا للغنيمة ورأوا الجيش ربنا قال لهم واحدة من اثنين، يعني واحدة من الاثنتين ستنالونها، إن أدركتم هذه أو أدركتم هذه. فكان هذا تدرج من الرب تبارك وتعالى بهم حتى يعني يصبح بعد ذلك القتال لا مفر منه، ثم يكون من دخره الله تبارك وتعالى لهم من النصر والتمكين. وقد قال الله تبارك وتعالى بأخرى ولو توعدتم لاختلفتم في الميعاد، يعني لو توعدتم أن تخرجوا على هذا النحو لاختلفتم في الميعاد، لكن الله تبارك وتعالى أراد أن يكون الأمر على هذا النحو ورتبه بهذا الترتيب سبحانه وتعالى. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم، قال جل وعلا وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. تودون تحبون أن غير ذات الشوكة اللي هي العير، هذه غنيمة باردة، 100 رجل يسوقون 1000 بعير، و100 رجل يغزوهم 310 رجل، لا بد أن تكون النصر لهؤلاء، فهذه غنيمة باردة. وغير ذات الشوكة ما فيها شوكة، وذلك أنه لن تكون هناك مقاومة ربما تذكر بمن يقومون على حراسة هذه العير، فهي ليست فيها شوكة لأنها يعني قد لا يستخدم فيها سلاح. وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم، تكون هذه الغنيمة. قال جل وعلا ويريد الله أن يحق الحق بكلماته. الله يريد شيء آخر، أنتم تريدون غنيمة باردة على هذا النحو وهذا فيها نعم نفع، لكن الله تبارك وتعالى يريد لكم ما هو أنفع وأكمل من هذا. فيريد الله تبارك وتعالى أن يحق الحق بكلماته. يحق الحق حق، لكن يجعله الله تبارك وتعالى حقا أمام الناس، يرى الناس أن هذا الحق حق، فيحق الحق بكلماته. كلماته هذه الكونية القدرية، أمره سبحانه وتعالى، والله إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فكلمة هنا نصر المؤمنين، أن ينتصر المؤمنون على قلتهم أمام هذا الجيش العظيم الذي خرج بحده وحديده وخبرته، ناس أهل حرب وأهل خبرة وأهل قوة وأهل منعة، يغلبهم أناس أقل منهم عدد، وهذه على هذا النحو. فتكون هذه آية، فيكون هذه آية أن الله تبارك وتعالى مع هذه الفئة وهو ضد هذه الفئة الأخرى. ويريد الله أن يحق الحق، يجعل الحق حقا بكلماته التي لا بد أن تكون، ويقطع دابر الكافرين. قطع الدابر دابر القوم هو من يسير في إثرهم، وإذا استؤصل الجيش إلى هذا الأخير معناها أنه استأصلهم. ويقطع دابر الكافرين، يريد الله أن يقطع دابرهم. وقد فعل الرب تبارك وتعالى، فإن هزيمة بدر قد كانت كسر لشوكتهم، ثم تتابعت بعد ذلك الهزائم حتى لم يبقى في الجزيرة مشرك. وكانت غزوة بدر من أهم أسباب دخول الناس إلى الإسلام وتمهيد لظهور هذه القوة الجديدة، قوة أهل الإسلام في هذه الجزيرة. فكانت فرقان بين الحق والباطل، وكانت الباب الذي دخل منه كثير من الناس بعد ذلك إلى الإسلام. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق، أكيد تاني مرة ثانية أن الله تبارك وتعالى فعل هذا ليحق الحق، يعني ليجعل الحق حقا أمام الناس، وإلا فالحق حق، يعني محمد رسول الله حقا وصدقا، الله معهم، الله مع هؤلاء المؤمنون هم الذين على طريق الرب وصراطه، هذا أمر الحق. لكن أراد الله تبارك وتعالى أن يصبح هذا في نظر القوم. يريد وليحق الحق ويبطل الباطل. الباطل باطل، هو زاهق، لكنه في نظر الناس أنه هو الحق وهو القائم. حتى إن أبو جهل نفسه رأس من رؤوس هذا الكفر،
في هذه الغزوة يقول: اللهم أقطعنا للرحم وآتانا بما لم يعرف وأبغضنا إليك فأحنه الغداء. فقد كان يظن أنه أقرب إلى الله تبارك وتعالى، وأنه يعني أقرب إلى الله وأنه على الحق من النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. فأراد الله تبارك وتعالى أن يظهر لكل عين أن يعني هذا النبي هو الذي على الحق، وأن أعداءه هم الذين على الباطل، ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ولو كره المجرمون، هذا مجرمون فاعل الإجرام، والإجرام هو الذنب العظيم. فهؤلاء المجرمون لو كرهوا هذا، يعني ولو كرهوا هذا الأمر، فإن هذا لا يعني يؤخر ويمنع إرادة الرب تبارك وتعالى من أن تكون. ثم شرع الله تبارك وتعالى يبين تدبيره العظيم لأهل طاعته لأوليائه سبحانه وتعالى، وكيف أن الله تبارك وتعالى هيأ لهم كل الأسباب لينتصروا. فأول هذه الأسباب يعني الملائكة. قال جل وعلا: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. اذكروا إذ تستغيثون ربكم، تستغيثون تطلبون الغوث، والغوث المدد. وذلك أن المؤمنين يعني لما وجدوا أنفسهم أنهم خلاص أصبحوا أمام عدوهم وجها لوجه، وأنه لا مهرب لهم ولا، فعند ذلك لجأوا إلى ربهم سبحانه وتعالى يستغيثونه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعني هو الذي رفع يديه إلى السماء وظل يناشد ربه سبحانه وتعالى حتى سقط رداؤه عن كتفيه وهو يدعو الله تبارك وتعالى في العريش بعد أن هيأ القوم للقتال، وهو يقول: اللهم إن تهلك هذه العصابة لا تعبد. فهذه العصابة اللي هم أهل الإيمان، هذول كل أهل الإيمان، الأرض كلها ليس فيها مؤمن إلا هؤلاء، والبقاء الذين تركهم النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة. لكن لو هلك هؤلاء وهزم هؤلاء انتهى الإسلام وانتهى الدين من الأرض. فاستغاثوا بالله تبارك. قال جل وعلا: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم، أجابكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. سأمدكم ب1000. المدد اللي هو العطاء شيء بعد شيء. 1000 عددا من الملائكة، مو من قبيلة ولا بشر، بل من ملائكة الرب تبارك وتعالى مردفين، يعني يردف بعضهم بعضا، يعني يأتون تباعا، ينزلون من السماء تباعا، يعني الفئة منهم يعني في إثر الفئة. قال جل وعلا: وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. وما جعله الله يعني إنزال الملائكة واستبشاركم بهذا إلا بشرى ليبشركم به، والبشرى هي الإخبار بما يسر. وذلك أن هذا من يعني أكثر الأخبار سرورا أن يعتقد المسلم وأن يرى أن الله تبارك وتعالى سينزل ملائكة من السماء تقاتل معه. اطمأن قلبه، يعني أصبح جأشه خلاص يرتبط جأشه، يشتد عزمه، يوقن بأن النصر له ما دام أن الملائكة موجودون، ملائكة الرب تبارك وتعالى. ومن هؤلاء ملائكة الرب الذين لا يقوم لهم يعني شيء. ثم إن الله تبارك وتعالى أخبر هذه بشرى، وأن هذا العدد فقط إنما هو بشارة بأن يكون هذا العدد على هذا النحو، وإلا فإن هؤلاء القوم لو قام لهم ملك واحد بصوته لا بسيفه ولا برمحه ولكن بصوته فصرخ فيهم صرخة لا أهلكهم جميعا. لكن هذه بشرى من الله تبارك وتعالى، وأن يشهد يعني هذا العدد من الملائكة الغزوة، فيكون هذه كذلك يعني سابقة لهؤلاء الملائكة كذلك، كما جاء أن يعني من شهد بدرا من الملائكة هم في منزلة من الملائكة كمن شهد بدرا من المؤمنين من أهل الدنيا. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. طمأنينة ثبات القلب
واستقراره ضد الخوف والارتجاف من يعني الخوف من الهزيمة. فهي تطمئن القلب، لأن خلاص القلب يصبح مطمئن إلى أن النصر حليف أهل الإيمان. ثم قال جل وعلا: وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. النصر على العدو، النصر الغلبة على العدو إلا من عند الله، فالله سبحانه وتعالى هو الذي بيده هذا الأمر. إن الله عزيز غالب، العزة الغلبة، فعزة الله تبارك وتعالى أنه غالب لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى. حكيم، يضع كل أمر في نصابه، يعني ينصر من يشاء سبحانه وتعالى في الوقت الذي يشاء بالقدر الذي يشاء، هذا يضع كل أمر في مكانه سبحانه وتعالى. إن الله عزيز حكيم. فهذا أول أمر، أول سبب من الأسباب التي نصر الله تبارك وتعالى بها عباده المؤمنين، أن بشرهم بأنه سينزل لهم 1000 من ملائكته سبحانه وتعالى يشهدوا هذه الغزوة وأنهم سيأتون تبعا. سبب آخر قال جل وعلا: إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه، هذا سبب آخر. والنعاس والنوم الخفيف، ومعنى يغشيكم يأتيكم مرة تلو المرة، كما جاء أن يعني أبا طلحة رضي الله تعالى عنه سقط منه السيف وهو في الصف عدة مرات ويتناوله، وهو في الصف وقائم يأتيه النعاس فيسقط منه السيف فينتبه فيروح يديه، ثم يأتيه المرة الثانية. النعاس في وقت الموت هذا والناس مقدمون على القتال، هذا أكبر دليل للطمأنينة وثبات القلب، لأن الخائف لا ينام، الجبان لا ينام، فلا نامت أعين الجبناء، الجبان لا ينام، ولا يمكن أن يأتيه النوم ما دام أنه خائف، لأن هذا فيه موت قادم، فيطير النوم، يذهب النوم. أما من ينام في وقت الخوف الشديد فهذا معناه دليل اطمئنانه وثبات قلبه، وكأن الأمر هذا يعني ليس يعني ذا بال عنده ولا أهمية. فالله تبارك وتعالى يعني غشاهم بالنعاس المرة تلو المرة في هذه الغزوة التي فيها موت، وهم يعني أمام الموت، ومع ذلك يعني يصيبهم النعاس. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه، أمنة لحصول الأمن والطمأنينة. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به، هذه قضية، هذه الثالثة. نزل عليهم في هذه ليلة هذه المعركة، أنزل الله تبارك وتعالى المطر عليهم، طهارة، ماء ينزل في هذا المكان، تسير السيول، تجري الغدران، تتجمع الغدران، المطر طهارة، شربه طهارة للجوف ونشاط للبدن، الاغتسال منه طهارة للبدن، نشاط للجسم، فهذه طهارة بكل معاني الطهارة في الداخل والخارج، ليطهركم به. كذلك من كان عليه جنابه، من امتدت بسبب السفر الطويل هذا شعثته فينزل المطر فهذا يغتسل ويتطهر. كذلك من يشتاق، كان مشتاقا للشهادة، فإن هذه وقتها يتطهر ليلقى ربه تبارك وتعالى وتأتيه الشهادة وهو يعني طاهر البدن، ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان. رجز الشيطان وسوسته، لأن الإنسان إذا مثلا كان فيه على شيء من الجنابة أو شيء من القذر، ربما يدخل عليه الشيطان، إنه يدخل عليه من هذا الباب إنك على جنابة ونحو ذلك، فكيف؟ فنزول المطر في هذا المكان لإذهاب كذلك وساوس الشيطان، ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم. يربط على قلوبكم، الربط على القلب كأنه الشد عليه بحيث حتى لا يعني يتزعزع هذا القلب ويصيبه أي شيء من يعني الخوف
أو الريبة في النصر، ويثبت به الأقدام. وكذلك ليكون هذا المطر بعد ذلك تثبيت للأقدام. جعل الله تبارك وتعالى كل هذه المنافع للمطر الذي ينزله سبحانه وتعالى يعني من السماء، ويثبت به الأقدام. هذه الأرض التي كانوا فيها قال العلم أنها كانت أرض دهسة، ومعنى أنها دهسة يعني أنها تغوص فيها القدم، فلما جاء المطر لبد الأرض وثبتها، فأصبحت هذه يعني أكثر عون المؤمن على يعني الحركة للقتال فيها، ويثبت به الأقدام. ثم قال جل وعلا: إذن هذه كلها أسباب. الله تبارك وتعالى هنا يبين لهم كيف أنه أحاطهم سبحانه وتعالى بأسباب النصر: إنزال الملائكة، إنزال النعاس عليهم، إنزال المطر الذي فيه كل هذه المنافع. ثم كذلك قال جل وعلا: إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. إذ يوحي، اذكر إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم. أوحى الله تبارك وتعالى للملائكة، والوحي هو الإعلام بطريق خفي، يعلم الله تبارك وتعالى ملائكته بهذا الأمر: أني معكم. الله تبارك وتعالى معكم. هذه المعية معية تأييد ونصر، وأنه سبحانه وتعالى حاضر بنصره وتأييده مع عباده المؤمنين. فثبتوا الذين آمنوا، ثبتوهم، وهذا بأن يلقي الملائكة في روع المؤمنين بالطمأنينة وبالبشرى، ما يكون في كذا في قلب المؤمن مما يعني يرد إلى قلبه من هذه الخواطر، خواطر رحمانية الملائكية، من أنه على الحق وأنه على الطريق وأن هذا نصر الله وأن هذا يعني موعوده، فيثبت. فثبتوا الذين آمنوا، أي بما تنفثونه في روعهم من البشرى ومن يعني الثبات على الحق. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. الله تبارك وتعالى جعل هذا من فعله سبحانه وتعالى بلا واسطة. قال: سألقي الرب جل وعلا، وهنا تكلم الله تبارك وتعالى عن نفسه بصيغة المفرد، كأن الله هو الذي يفعل هذا سبحانه وتعالى. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. وخلص، الرعب هو الخوف الشديد. وإذا أصبح هؤلاء أهل الإيمان ثبتهم الله تبارك وتعالى بهذا التثبيت وجمع لهم أسباب النصر على هذا النحو. وأما الكفار، المطر الذي نزل يعني هور يعني الأرض من تحتهم وجعلهم في ردغة، مكانهم الذي فيه يعني لا يتحركون فيه بصعوبة. ثم قلوبهم أصبحت هوى، وأصبح الرعب في قلوبهم، ووضع الله تبارك وتعالى الرعب في قلوبهم من هؤلاء المؤمنين. إذن خلاص تجمعت كل أسباب النصر. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. قال بعض أهل العلم التفسير: فاضربوا فوق الأعناق، أن هذا من تمام كلام الرب ووحيه للملائكة. فإذا كان هذا من كلام الرب تبارك وتعالى الملائكة فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان، فمعناه أن الملائكة قد باشرت القتال في يوم بدر مباشرة، وأنه لم يكن حضورها فقط للبشرى والتثبيت، وإنما كذلك باشروا القتال بأنهم كانوا يضربون فوق الأعناق، أعناق الكفار، وكذلك يضربوهم يعني على بنانهم فتهتز سيوفهم رماحهم من أيديهم. وفي الوجه الآخر من وجوه التفسير: فاضربوا فوق الأعناق، أن هذا الأمر إنما كان للمؤمنين. فاضربوا فوق الأعناق، الضرب فوق الأعناق، لأن هذه المقتل، هذه أفضل مقتل الإنسان يضرب على عنقه. واضربوا منهم كل بنان، كذلك أن هذه تشل الحركة، فالضرب على البنان فإنها خلاص، من ضرب على بنانه، البنان الأصابع، فإنه سقط سيفه، لم يستطع حمل رمحه، فعاد خلاص انشل. فالإنسان بدون يدين في المعركة لا أمل له في نصر. فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان، تعليم كذلك من الرب تبارك وتعالى وتوجيه لكيفية التغلب على هؤلاء. ثم قال جل وعلا: ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلك هذه العقوبات وهذا الصنيع من الله تبارك وتعالى في أهل الكفار على هذا النحو غير صنيعه بالمؤمنين، بأن هؤلاء الكفار شاقوا الله ورسوله، كانوا في شق يعني عن الله ورسوله. ثم قال جل وعلا ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. لهذه الآية عودة إن شاء الله في الحلقة الآتية. نقف عند هذا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.